اهلين وسهلين، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اجي نشارك معكم ال cumpleaños ديال بنت اختي. ايوا هنايا كان الحال علينا وبقينا كنوجدو داكشي كنطيرو. جات اختي con su tiempo معانا. كنت انا وشي نصرانيات كنا كنتسناوها حيت سدات ال restaurant ومشات باش تقضى، حيتاش ال cumpleaños دارتو في ال restaurant ديالها نيت لبنتها. قالت خدامه خدامه، علاش ما نخدمش وندير ال cumpleaños؟ ما يمكنش تسد ال restaurant وتمشي للدار دير cumpleaños تما. صافي، فدارت قررت ديرو تمايا. ايوا هنا البنات كنا كنعاونوها décorer الطبله حيت كانوا الناس قرابين باش يدخلوا، وبقات واحد النصرانية كتعاوننا صاحبتها. وهنايا قدينا الطبلة ودرنا طبيصلات للدراري صغار، حيت غير الدراري صغار، اما الكبار كلشي كي pedir داكشي اللي بغا. كيبقاو واقفين وكيشربوا وكينشطوا كي celebrer هما واقفين، ماشي بحالنا حنا شدو سدادر وكراسه. ايوا صافي، هنايا الدراري نفخوا نفافخ وكل واحد شد ديالو كيبقى يلعب بها. هنا بقينا كنوجدوا ال pica انا واختي، وانا كنوجد وكنصور. انا اللي كنت كنفخ هاد الاوتشو هادي، ولكن ضروري خصني نشارك معكم اللقطات، خصني نشارك معكم كلشي. ايوا صافي، هادشي اللي كاين البنات. المهم قبل بعدا ما يدخلوا الناس راه قادين كلشي ولقاو كلشي مقاد، بعدا ما تحشمناش. مع عرفتي جاو justo tiempo تا هما، مع قدينا ما دخلوا، حيت ما كان باقي والو، فهمتيني؟ ما بقى حتى شي حاجه، الوقت كان كيطير وهي ما جاتش بكري. صافي، وحيت كنا كثارين تعاوننا دغيا دغيا نفخنا دوك النفافخ وداكشي، حيت الديكور غير خفيف ظريف، داكشي خفيف ظريف وزوين. ايوا هنا ال pica البنات درت ليهم هاد ال chocolate والحلوه ال chuches هادو كاملين. هنا كانت جات amiga ديال اختي، هي اللي صايبت لها la tarte. بالنسبة للبنات اللي غيحتاجوا la tarte ديال الدراري الصغار، راه هاد المراة كتصايبهم، نصرانيه، كتصايب les tartes بالشكال، يعني كاين tarte صفرا، داك ال chocolatée normal مديكوريا. المهم داكشي اللي بغيتو راه كدير كلشي. ايوا صافي البنات، هنايا حطات la tarte ديالها اللي دارتها، هم انتم كتشوفوها كيفاش دايره. الصراحة ال décoration ديالها زوين وحتى المذاق كاين، عجبتني، كليناها. الحمد لله كلشي كلا منها، لا الكبار ولا الصغار، كلشي ذاق. ايوا هنا البنات هذا هو الديكور اللي درنا، وجدنا الطبلة وجدنا كلشي وحطات ليهم ال zumo وال chuches وداكشي. المهم ديك التخليطه كاملة حطاتها. وهنا كنا كنستفوا الدراري، كتستف الدراري باش دايرة بحال الشكل ديال البوفيت، هي اللي حطات، هي اللي توجد، هي اللي توقف الولاد. كل ما هي الصراحة غير ولو كلشي، ولكن هي كدات كلشي، غير دخلات بقات كتقد فيه، تقد في الوليدات. ايوا صافي، نخليكم هنايا تشوفوا معنا كيفاش دوزنا هاد الليلة هادي الزوينه. نتمنى لها مسكينه حياة زوينة ومستقبل زوين وفي العمر طويل. هنا غناخذوا ليهم التصاور والفيديو وصافي، وغادي نمشيو نشعلوا الشميعات، وهانتوما معنا نخليكم باش تشوفوا كيفاش دوزنا. Felicidades. ايوا صافي، هنا البنات كانوا الدراري كيتخاطفوا على دوك اللعيبات اللي معلقين في الطارطه. ايوا كلشي كان فرحان، كلشي كان ناشط. الوليدات راكم عارفين الفرحة ديالهم فاش كيتجمعوا. ودعاء كانت فرحانة مسكينه بزاف بزاف بزاف، وكان باباها جا ودار ليها surprise. مسكينه ما كانتش عارفه، عرفات وما كناش حتى حنا عرفنا. توقف حدا الباب وفرحات مسكينه وبقات كتبكي. ديش غادي نقول لكم، الوليدات حنان بزاف الصراحه، ولاد حنان، هي ملائكة مساكن. الله يجعل ربي الحبيب يكبروا ويوصلوا داكشي اللي بغاو. هيا وهنا كانت كتفتح ال cadeau اللي جبت لها، واحد petit cadeau هي اللي اختارته، ديتها واختارته هي. قلت لها واش نشريك شي حاجة تلبسيها ولا نشري لك شي حاجة ديال الريحة ولا هكا؟ قالت لك شري لي بارفون. قلت لها اجي ناخذ لك بارفون، وهذه هي اللي اختارتها. صراحة كنت غادي ندير لها surprise وكان مشى الحال، حيت انا اللي كانوا عندي في الدار ما عنديش كي غادي ندير نبقى نلبس وهادي وخرج في البرد. قلت خليتها نخرج ونشري ليا شي مشكل. المهم حتى الاخر لحظة اللي شريتو ليها راه بحال surprise، حيت ما قلتلهاش كاع غادي نشري لك. انا غادي وريتكم القصص اللي جابوا ليها الدراري وكتوبه وهادي. ما شاركتش معكم كلشي البنات، المهم يسمحوا لي شاركت معكم هاد الحويجات الصغارين. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. الى الفيديو المقبل ان شاء الله، السلام عليكم.